أهلا ومرحبا بك عزيزي المشاهد في حلقة جديدة من آخر إنذار. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن واحدة اسمها راعوس، كانت عايشة في بلاد مؤاب، البلاد اللي كانت بتعبد الأصنام، وإزاي راعوس دي رجعت وإزاي بقيت مؤمنة. وقصة لذيذة جدا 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 ورائعة جدا جدا، فيها تأملات رائعة ومفيدة لحياتنا الروحية، وإزاي نتوب وإزاي نرجع لربنا. خليك معانا عشان نعرف آخر إنذار من خلال قصة راعوس المؤابي. أهلا بيك يا دكتور عادل. أهلا بك. دكتور عادل، راعوس المؤبية في سفر على اسمها، سفر راعوس، يعني المكون قدامي هنا من 4 أصحاحات. فهل تحب تقرا لي حاجة عن راعوس، ولا تحب تحكي لي قصة راعوس، ولا تحب تقول إيه؟ لو حكيتها لك كلها بالأربع صحات يبقى عايزة 3 4 حلقات. يعني بس عشان أنا اعتبرني المشاهد اللي معرفش مين راعوس، ولا أي سفر أي راعوس، حلو. ولا القصة من أصلها، ولا من أي حاجة عنها، يعني نقرا. فابتدي لي من السفر. ماشي، نقرا يعني حاجات سريعة كده من الأصحاح الأول من سفر راعوث. طيب. حدث في أيام حكم القضاء أنه صار جوع في الأرض، فذهب رجل من بيت لحم يهوذا ليتغرب في بلاد مؤاب، هو وامرأة وابناه. اسم الرجل أليمالك، واسم امرأته نعمي، اسم ابنيه محلون وكليون. فأتوا إلى بلاد مؤاب وكانوا هناك. ومات أليمالك رجل نعمي، وبقيت هي وابناها، فأخذا لهما امرأتين مؤابيتين، اسم إحداهما عرفة واسم الأخرى رعوث، وأقام هناك نحو 10 سنين. ثم مات كلاهما، يبقى الرجل مات بعدين الولدين ماتوا، م- محلون وكليون، فتركت المرأة من ابنيها ومن رجلها. م. ده أول منطقة اللي هي ناس سابوا بيت لحم، اللي هي مكان ميلاد المسيح، أرض في وقتها أرض إسرائيل، وكان ممنوع أنهم يروحوا بلاد الأصنام. بلاد الأصنام اللي هي مؤاب. عدوا الأردن آه. وراحوا هناك عشان كان يبقى في ألي جوع. مالك ومراته اسمها نعمي، تمام. ومعاه ولدين اسمهم محلون وكليون، تمام. سابوا بيت لحم، سابوا الأراضي المقدسة، أراضي الميراث الإلهي اللي ربنا ادالهم، وراحوا بلاد مؤاب، البلاد الوثنية. تمام. وده طبعا ما كانش حسب فكر الله. تمام. طبعا في العهد القديم الكلام ده، احنا النهارده اه. اي حد بيهاجر بنقول له ما يصلي ويعرف فكر الرب، لكن دي كانت الرب محرم عليهم لا، كشعب ممكن ربنا. مثلا من ناحية روحية نقول إنه حاليا ربنا محرم علينا، أو يعني بينصحنا إن إحنا ما نرتبطش بالناس الأوثان، عبدة الأوثان، وما يكونش لنا شركة مع غير المؤمنين كده، يعني أو ممكن التطبيق الروحي يعني. ده المعنى الروحي الحلو قوي، اه حلو اه قوي. اه وهربوا من مجاعة واجهتهم مصيبة. اه. هم هربوا من مجاعة خايفين لا يموتوا من الجوع، طيب. أم ماتوا في مات أرض. ألي مالك. تمام. مات وبعدين. آل مالك جوز نعمي، طبعا ده كان صوت من الرب، يعني اعتقد الرب مش بيمد ايده بالقضاء فورا، اعتقد نبههم. الوصية بتقول لا، الصوت ربنا لا، هم مصرين في عناد، فالراجل مات. أيوه. طيب نعمي خد الولدين وارجعي بقى. اه. قالت لا، بالعند بقى هقعد، ما هنا في عناد. عملت لي جنازة هعمل لك فرحين. راحت مجوزة محلول وكليون تمام. لبنات من عبدة الأوثان. من عبدة الأوثان. أما الرب قال لها طيب هيبقوا 3 جنازات، مش انت دفنت المرحوم آل مالك؟ استعد للمرحوم محلون والمرحوم كليون كمان. اه. فاتحولت الفرحين الى جنازتين. يا. فبصت لقت نفسها في الاخر لا ليها زوج، والولاد ما فيش، ومحملة كمان بأرملتين اللي هم مراتات الولاد، عرفة ورعوس. عرفة ورعوس. وبعدين دول مؤابيات، يعني حتى لو ما فكرت ترجع، ما دول مصيبة، هاخدهم ازاي؟ ما ينفعوش مع شعب الله. ما ينفعوش يعني مع يعني شعب الله. حضرتك عايز تقول يعني في البداية إنه ده كان نوع من التأديب والقضاء على نعمي. تمام. عشان كده ربنا سجل لنا الكلام ده في الكتاب، بيقول حاسب، مخيف هو الوقوع في يدي الله الحي. آخر إنذار برضو يعني. حلو، اخر آه انذار. آه ما عشان كده انت اخترت راوس، آه اخر انذار، لانه بيقول لي شوف انت فين. ما في كتير، واحنا بنتكلم دلوقتي في ناس بيحسوا انهم في المكان الغلط،
طيب. او في التصرف الغلط. الرب النهارده بيقول له ايه؟ قبل ما الحكايه تتفاقم، قوم ارجع للرب. إن حكمنا على أنفسنا مهم. لما حكم علينا، ولكن إذ قد حكم علينا نؤدب من الرب لكي لا ندان مع العالم. يعني تمام. المؤمن ليه شد الودان، ليه العصاية، لكن ملهوش مهم. الدينونة الأبدية. تمام. طيب أدي نعمي، وبعدين قررت بقى ترجع مم. لبلاد اه إسرائيل والبيت لحم. هنا كان يعني شوف اللي احنا قريناه ده كله، الصوره سوداء في فجر جديد. آه. سمعت انه الرب بدأ يكرم ولاده اللي كانوا مستنيين في بيت لحم، اعطاهم خبز. يعني ابتدت المطر يشتغل، الارض تجيب زرع. طب انا ايه اللي معادني هنا؟ فقامت هي وكنتاها ورجعت من بلاد مؤاب، لأنها سمعت في بلاد مؤاب أن الرب قد افتقد شعبه ليعطيهم خبزا، وخرجت من المكان الذي كانت فيه وكنتاها معها، وسرنا في الطريق للرجوع إلى أرض يهوذا. يعني بقى نعمي وعرفة ورعوس تمام. ابتدوا هم الثلاثة يرجعوا. تمام. بعدين وبعدين فجأة وقفت نعمي، اكتشفت فاقت لنفسها، قالت الله، وانا واخده دول معايا يروحوا فين؟ ده تبقى فضيحه بقى، يقولوا دي جوزت بناتها، جوزت ولادها بنات من مؤاب. الله، تستاهل يا نعم، ما هي مم. هيشمتوا فيها. وبعدين انا هصرف عليهم منين لما انا الميراث راح وكل يا حاجه هصرف؟ فيقول لك كده، فقالت نعم لكنتيها اذهبا ارجعا كل واحده الى بيت امها، وليصنع الرب معكما احسانا كما صنعتما بالموتى وبي، وليعطكم الرب ان تجد راحه كل واحده في بيت رجل. فقبلتهما. يعني روحوا اتجوزوا بقى في بلاد مؤاب وكده تمام. ويعني كفاياكم اللي حصل يعني. حتى قالت ايه كمان؟ اه. قالت انه ارجعوا الى شعبكم والى الهتكم. اه. الهتكم يعني نعم هنا ما عندهاش اي تمييز انه الناس دول هيرجعوا للوثنيه. طب دول فرصه، ناس جايين معاكي، خديهم معاكي الارض ربنا وبيت لحم اللي هيتولد فيها مخلص العالم يسوع، مهم. وكلميهم عن الرب. وبعدين الامور الزمنيه ربنا هيكرمك ما دمت انا ماشي معاه مظبوط روحيا، هذه كلها تزاد لكم. طيب. لكن هنا كان حاله نعمي طبعا اه. روحيا سيئه قوي قوي. اه. اه. وبعدين بقى، طب انا شايف هنا في ان عرفة بقى يعني بكت شوية كده وقبلت حماتها ورجعت. ايوه. يعني خلاص، يعني يبدو انه ما ينفعش انا اروح لشعب اسرائيل ولا الى اله اسرائيل. لكن انا شايف قدامي هنا انه رعوز بقى كان عندها اصرار انها ترجع معاها وترجع لبيت لحم وترجع لإله إسرائيل. لما أنا شايف هنا قالت رعوس لا تلحي علي أن أتركك وأرجع عنك، لأنه حيثما ذهبت أذهب وحيثما بت أبيت، شعبك شعبي والمهم إلهك إلهي، حيثما مت أموت وهناك أندفن، إنما الموت يفصل بيني وبينك. مش ده يعني إصرار التوبة؟ انا آه. بسميها هنا اخ باسم، عرفه رجعت تحت تاثير الاغراءات، م. اغراءات بشريه، اغراءات عاطفيه، لكن تحديات ايمانيه يعني اللي نقدر هي نقوله العرف. إن عرفة زي اللي بيتوب توبة وقتية او مهم. بيتاثر عاطفيا. يعني ياما الناس في النهضات رب ويبكي ما هي بكت وبعد كده ارجعي، راحت مهم. رجعت. لكن ال- رعوس عندها اصرار، مش هرجع للاوثان تاني، مش هرجع لبلاد مؤاب تاني، انا ارتبط باله اسرائيل. صح. رائع. انا رايي اكمل كلامك ان هنا الايمان فيه تحدي. تحدي. اه. هل انت تقبل تيجي للرب يسوع وانت عارف انه مخلص وهيريحك، رغم انك قد تقاوم من اهلك، رغم ان اهلك ممكن يقولوا عليك كافر؟ هل تيجي للرب يسوع كمسيحي بالاسم، رغم انهم هيستهزئوا بيك ويتريقوا عليك؟ هل تيجي للرب يسوع وانت هتبطلي الشله والقعده والهزار والتهريج، وهيضحكوا عليك ويقولوا دي بقت قديسه وخدينا على طرف جناحك؟ هل تقبلي تحدي الايمان، او هل تقبل تحدي الايمان؟ هتاخد بعد كده بركات الايمان. او هل في توبه صادقه؟ يعني مش هرجع للخطيه، يعني مش هرجع، مهم. يعني انا هروح لاله اسرائيل وشعبك شعبي والهك الهي، ولا يعني حاجه كده واحد بيشاور نفسه؟
مش كده برضو؟ شوف مظبوط كلامك هنا، زي تقصد زي عرفة يعني. اه عرفة خرجت معاه اه يعني. اه أنا بزعل أوي كل ما أفكر فيها على فكرة، لأنها أول ما رجعت الكتاب ما تقراش نهائي عن عرفة. طب هل تلقي اللوم على نعمي ان قالت لها ارجعي فرجعت، ولا برضو في لوم على عرفة انها ما صدقت، ما لقيت ان حماتها بتقول لها كده ورجعت للاوثان ورجعت لبلاد مؤاب؟ يعني الاثنين اللوم يقع الاثنين على مين؟ الاثنين. الأولانية ويل لمن تأتي بواسطة العثرات. اه ليه تعطريها؟ دي واحدة، ده احنا ما بنصدق نشوف واحد عايز يتوب نساعده، واحد بيغرق يمكن وانا عارف بتختبر، المنجي اقول له اغرق. لا يمكن بتختبر جدية رجوعها، يعني هل هي راجعة من قلبها ولا لا؟ يا ريت، انا ما اعتقدش كده اخي، بس معلش انت اه بتدافع قوي عن النوم. اصل مثلا مرة واحدة جت للرب يسوع قالت له ارحمني يا سيد يا ابن داوود، ابنتي مجنونة جدا، ما ردش عليها. وبعدين قال لها ليس حسن ان يؤخذ خبز البنين ويطرح الكلاب. يا سيد وبعد كده قالت له طب انا الفتات الساقط من ما انا ماشي كلبة بس الكلاب تاكل من الفتات الساقط. راح قال لها عظيم ايمانك واداها. الاول امتحن جدية ايمن. ايمانها. ده مين اللي عمل كده؟ ده الرب يسوع. لكن ده الرب يسوع. اه لكن هنا في حالة يعني نعم في حالة روحية. ساقطة يعني، ما نحطش فيها. فحالة نازلة قوي، فهي كل فكرها بالظبط ايه؟ هتفضح. هيقولوا الله انا كده هداري على الماضي وادفنه او هتعبهم معايا كمان، بيقول انا مغمومه وهتعبهم من معاه. اجلك. يا عم روح وخلاص بقى. بس برضو انت يعني انت يظهر معجب بينهم شويه برضو. لا يعني انا شايف اني قلت لها فاني مغمومه جدا من اجلكما، اجلكما. لان يد الرب خرجت علي. انا ربنا ادبني فموت ولادي، فانتوا اتظلمتوا معايا، يعني روحوا بقى خلاص عيشوا حياتكم يعني. السؤال ببساطه هنا، اه هل تعلمين يا نعمي اين سيذهب، اين سيذهب؟ ايوه هيرجعوا يتجوزوا والى شعبكم والى الهتكم. الهتهم دول الاوثان. الاوثان اخرتها ايه؟ قالت اخرتها الجحيم. طب عيب عليكي، اه عيب عليكي. ده احنا يقول كده ان احنا لاننا نعلم مخافة الرب نقنع الناس. مخافة يعني رعب الرب. بنترجى اقول له تعالى توب ارجع لان في دينونة. اي. فهنا لا طبعا انا بعتقد انه الحالة منخفضة او بتاعت نعمي. طب ما يمكن كانت عارفه الناموس اللي بيقول لا يدخل عموني ولا مؤابي في شعب الرب الى الجيل العاشر. طب ما كانت عملتها من الاول. اه اساسا هي ما هي دخلت اه في المؤابيين والعمونيين وجات للارض وجوزت العيال، يعني الحكايه كده زي ما تقول ما الحال من بعضه. طب خليني في كلمة واحدة في اه نص دقيقة عن إصرار التوبة أو إصرار الإيمان. ايوه حكاية لا تلحي علي أن ايوه. أتركك وأرجع عنك. دي يعني من كلمني اروع. عن إصرار الواحد اللي عايز يتوب ي- يعمل إيه؟ يكفي ان انا اقول لك هي اللي قالت، ما دي دي مهمه قوي، اصرار الايمان. آه لا تلحي علي، يعني ما تضيعيش وقت بقى، ما تصدعنيش خلاص. هرجع لا يعني وايه، هرجع. المفروض تقول لها مش اسمها كلام الكبيره ده، انا امك زي امك. قالت لها الا في الرب اطيعوا ايها الاولاد اطيعوا والديكم في الرب. هتوب يعني هتوب. بص، وان اتركك بقى لان انا لازقالك. حتى اقول لك فاما رعوس فلصقت. لصقت، عارف اللزقه الامريكاني؟ حلو أوي. حلوه قوي قوي. حلو أوي. اما رعوس فلصقت بحبل. طب أنا هعود لك بعد الفاصل عشان م. تكلمنا إزاي بقى نهاية القصة السعيدة دي. عزيزي المشاهد، لازم يكون عندك إصرار على التوبة. عايز تتوب بجد، مفيش حاجة ترجعك تقول مع رعوس لا تلحي علي أن أتركك وأرجع عنك. حيثما ذهبت أذهب، حيثما بت أبيت، شعبك شعبي، والمهم إلهك ده إله إسرائيل. حتى اللي كان أدبك بس شفت فيه الإله القدوس أنا حبيته. إلهك ده يبقى إلهي أنا. التوبة إنك تترك الأصنام اللي في حياتك. التوبة إنك تدي خلف ضر لبلاد مؤاب وللخطية، وإن الله رب يسوع المسيح يسود سيادة كاملة على حياتك. خليك معانا بعد الفاصل عشان نعرف النهاية السعيدة ونهاية هذه القصة الحلوة. إزاي رعوس رجعت وإيه اللي حصل لها بعد ما رجعت لبيت لحم. أنت عشت حياتك كشاب في الخطية،
يا ليت الشباب يعود يوما فأحكي له ما فعل المشيب. الدنيا حتولع حتولع، وفي نار وفي جحيم، في تيار كهربائي حيحرقك. هموت، العيال، مراتي، هموت. لازم تكون حاضر، لازم تتجاوب مع الأمر الإلهي. الله الآن دلوقتي يأمر جميع الناس، يبقى الأمر يخصك. بس أنا قلت لا. هتموت، هتذهب إلى أبدية تعيسة، هناك هتدعوه، هناك هتصلي، هناك هتتوب، بس بدون فائدة. حشوهم عني، بيخنقوني، حشوهم، بعدوهم. أكيد ربنا يوم الدينونة هيشوف لها حل. طب ما أنا كويس، بعمل أعمال كويسة. نفس طالع مش داخل، أو داخل مش طالع، يعني عارف على كده. وإحنا على كده بنتأمل في الحلقة، في ناس كتيرة انتهت حياتها. اسكت أنت، أنا هحاول تاني وتالت ورابع. من خلال هذه القصة ربنا بيبعت لك آخر إنذار، فخليك معانا بعد الفاصل عشان نواصل تأملاتنا. أهلا بك مرة أخرى عزيزي المشاهد في آخر إنذار. كنا قبل الفاصل بنتكلم عن راعوث المؤابية اللي أصرت إنها تترك بلاد مؤاب وترجع تحتمي تحت جناحي إله إسرائيل. وهل معقول ربنا يرفض نفس مصرة على التوبة؟ معقولة ربنا يرفض نفس جاية بإصرار وبتطلب الرب الإله الحي إن يكون إلهها؟ استحالة. يلي بتقول أنا طلبت ربنا كتير عشان يقبل توبتي وهو رفض توبتي، صدقني افحص قلبك هتلاقي الغلط عندك. خليك معانا عشان نعرف إيه اللي حصل لراعوث المؤابية بعد ما رجعت إلى بيت لحم. أهلا بيك مرة تانية دكتور عادل. أهلا. دكتور عادل، شفنا كان في معطلات قدام راعوث عشان ترجع، يعني كان أحسن لها إنسانيا إنها تروح بلاد مؤاب مرة تاني، ترتبط وتتجوز هناك. كمان حماتها نفسها بتقول لها ارجعي زي ما رجعت عرفة سلفتك. فيعني في معوقات، لكن كان هي عندها إصرار. لازم حتوب، يعني لازم حتوب، لازم هرجع معاكي بيت لحم، يعني هرجع بيت لحم. طب قول لنا بقى ايه اللي حصل في نهاية القصة؟ اللي حصل إنها أول حاجة بحبها أو الإصرار. اللي شوف يقول كده وتطلبونني فتجدونني إذ تطلبونني بكل قلبكم. بكل قلبكم فأوجد لكم. أنا دايما بلاحظ حاجة، يعني إذا ده مبدأ عام للخاطئ وحتى للمؤمن. شوف مر علينا ناس كتير يبقى متردد. أنا الحقيقة لسه بشاور عقلي، طب يا ابني ما تاخد قرار. أما بترجع تاني للبلد دي أو المنطقة دي بعد كام سنة تلاقي في نفس برضو الحالة الإيه، التزعزع. أنا فاكر مرة كنا بنتكلم عن الفلك بتاع نوح، فواحدة قعدت معايا وقلت لها تحبي تدخل الفلك؟ قالت لي أدخل. يعني قلت لها طب صلي. فقالت يا رب أنا مش هدخل الفلك، فلو أنت عايز تدخلني امسكني كده ودخلني الفلك. قلت لها يا سلام، طب ما الباب مفتوح ما تدخلي. قالت لا أنا مش هدخل، لو هو عايز يمسكني كده ويحطني جوه الفلك. ده ما كانش يعني إيمان أو توبة راعوث، صح؟ طب راعوث هنا مثل رائع، لأنه أنا مش هسيبك يا رب، لا أطلقك إن لم تباركني، زي ما قال يعقوب مش هسيبك إلا لما أخد الخلاص. إحنا الواحد لما أنا فاكر مرة لما صليت قلت له زي واحد غريق، أيوة أنت هتخلصني، أيوة أنا وحش، لكن أنت بتقول إنك مخلص العالم، أنت بتقول من يقبل إلي لا أخرجه خارجا، أنا مش هسيبك. وطبعا هو لو جاز أقول لك ما بيصدق إن إحنا نرجع له، بس نرجع له بإخلاص. أصل بشوف ناس كتيرة بيقول لك طب أنا قلت اللهم ارحمنا أنا خاطئ، طب أنا تبت وهو ما غيرنيش، ما قبلش توبتي، معقول يكون الغلط عند ربنا؟ شوف يقول لك كده ان الرب يسوع يقول لك ثبت وجهه لينطلق نحو اورشليم. لما جه كل المعوقات والحاجات الموانع ما منعتوش انه يصر يروح للصليب عشان يخلصني. عشان كده انا لما احب اخلص لازم ابقى عندي اصرار بكل القلب ان انا اروح له، ولو جاز اقول لك مش هسيبه الا لما يطمني. طب ما كانش ينفع راعوث ترتبط بإله إسرائيل في بلاد مؤاب؟ برضو لا، لأنها قالت إيه، بص، قالت شعبك شعبي
قالت لها نعمي شعبنا متعصب. قالت لها ما انا مش بدور على الشعب، بدور على اله الشعب ده. الجو اللي عندك يا نعمي جو رائع. انا لو هنا حتى عبدت الهك في ارضي، ما هتخش المعبد تلقاهم بيصلوا بيركعوا للوثن اللي هو داجون، هتصلي ازاي معاه؟ ما لازم تطلع بره العباده الوثنيه دي، وتحس بقى يعني يبقى في رعيه مع القديسين واهل في شركه مع المؤمنين بتوع بيت لحم. طب أنا مثلا اعتبرني إنسان عندي أوثان مهم. روحية، يعني تطبيق روحي، يعني مش أوثان حرفية، ما عنديش تماثيل أنا بعبدها، لكن في مثلا الطمع الذي هو عبادة الأوثان، في مهم. مثلا وثن علاقة عاطفية، وثن مهم. حاجة حرام في حياتي. مهم. اعتبرني النهاردة هتوب عن كل الأوثان وارميها ورايا، مهم. بس هحتفظ بوثن واحد بس، بصنم واحد بس في حياتي. هل الرب يقبل التوبة بتاعتي ولا لا؟ الاجابه لا طبعا. ليه كده؟ هقول لك بني اسرائيل عملوا ايه. ده انت كده خلتني افشل عندي 80 صنم حاربين كلهم ما عدا صنم واحد. حلو. بني اسرائيل طلعوا من ارض مصر، وارض اه. مصر كان فيها فوق ال 80 او 85 اله من الالهه المشهوره، يعني غير الالهه الصغيره. تمسكوا بصنم واحد بس اللي هو عجل ابيس بس. ده جاب الدمار والخراب لبني اسرائيل. انا ال- احسبك انا هتديني رجاء تقول لي ماشي يعني، ان كان هتسيب كل الاصنام ما عدا صنم واحد يعني، فوته يا دكتور عادل. عارف، شوف هقول لك حاجه. اه. لا، ما انت مش انت ما بتعملش كده، انت راجل وكلنا يعني نشكر رب. اول ما الواحد بيجي للرب، عارف الحاجات اللي كان بيحبها بيحس انها بس يتقيأها احيانا يكون يعني. في صنم غالي يعني واحد بيقول لي انا اسيب كل حاجه، بس انا ليا علاقه مع واحده بنت، علاقه عاطفيه، والله اعلم هتجوزها ولا مش هتجوزها، يعني هم في سن مش مناسب للجواز. قال لي الا العلاقه دي، طيب. ومستعد ابكي بالدموع، ومستعد اتوب عن كل حاجه، مستعد ارمي السجاير، ارمي المخدرات، ارمي كل حاجه الا هذه العلاقه. طب ما هي ها. ديت اللي بتدمر الواحد. بص، الله مش بيقول لي توب عن مثلا عن السرقه. انا ما كنتش بسرق، لكن في خطيه محبوبه. عارف، واحد اسمه هيرودس في العهد الجديد، ملك بقى متدين جدا، بيجيب واحد اسمه يوحنا المعمدان ويسمعه الوعظ ويستمخ يقول له يا سلام يا يوحنا. يقول لك كان يصر الملك. طب وبعدين كان يسمعه بسرور. هي دي م. بسرور يعني، ويمكن بيديله مكافآت ويقول له شكرا انا مش وبعدين بقى يجي يوحنا المعمدان وايه ويزنق ايه، يتكى على الوجع. يقول له اللي قاعده جنبك دي ايه؟ ما انت مالك بقى دي حاجات خاصه. قال له دي مرات اخوك يا راجل، يا زاني. لا يحل لك ان ان تكون تكون امراه لك اخيك امرأة امراه. واخوه عايش، اه. واخد الست وبنتها. لا يحل سيبها الا دي بقى، ما تخليك بقى لطيف في الوعظ كده قال له الا كده. ما دي برضو حته الصنم. كانت النتيجه انه فضل هيرودس في نجاسته، قتل المعمدان عشان يقتل ضميره. وطبعا هيرودس في الجحيم في النهارده الجحيم. هو واللي معاه دي. حتى لو خطيه واحده محببه انا متمسك بيها بتمنع مهم. التوبه. طب خلينا في رعوز من ناحيه ايجابيه، تركت كل الاصنام وتركت بلاد مؤاب مهم. ورجعت مهم. مع نعمي الى بيت لحم. تمام. وبعدين بقى ايه اللي حصل؟ اللي حصل انها اقصى حاجه كانت متمنياها انه بتوع يعني الرب بتاع بيت لحم يقبلها يعني. مم. ارض المسيح. بيت لحم على فكره، لحم مش يعني لحمه. يعني شبع. الشبع، بيت ارض الشبع. الشبع يعني. هشبع روحيا، بس في مجاعه قالت مش مشكله. بس المجاعه كانت خلصت. يعني كانت الرب افتقد شعبه ليعطيهم خبزا. فاقصى حاجه كانت تتمناها عارف ايه؟ انها تلم شويه شعير، كان تروح حصاد تلتقط. الشعير. اه، ما تلتقط في الحقل، لأن كان زوايا الحقل يسيبوها للغريب ولليتيم وللأرملة. ايوه. وهي غريبة وأرملة، فمن حقها تروح تلتقط، تجيب لها شوية قمح ولا شوية شعير تاكلهم. اه. حست انه اله اسرائيل ده او اله الشعب ده كله حنان. لكن في نفس الوقت نعمة تقول لها ده الاله ده شديد، تقول لها بس محب، بيهتم باليتيم والغريب والارمله. ده طب بس حاسبي، تقول لها انا عايز اله حي بالطريقه دي، طيب. وانا مش عايزه اله ميت كده ما يسالش. طيب راحت. راحت بدت تمشي ورا الحصادين لا، حظها حلو في حاجه، مم. ان ده كان وقت حصاد الشعير يعني، بين مارس وابريل، عند شهر 3 وشهر 4. مم. اتاري ده كان الوقت بتاع عيد الفصح،
ما هو ده عيد الفصح اه عند اليهود. عيد الفصح يعني اللي بيذبحوا بيه الخروف ورشوا الدم مكانه، اتاري رمزيا كانها جت تحتمي في دم في المسيح. دم الحمل. يا وبعدين بصت لقت بتلم شعير، اتاريها حظها حلو طبعا. بصت لقت تصادف ان نصيبها جه بتلم في حقل واحد اسمه بوعز. اه بوعز ده بيقول كان معنى اسمه ابو العز. بوعز ابو العز، ويقول لك جبار بأس وراجل غني. اتاريه من العشيره بتاعت نوع من نوع مش دريان، مش دريان. اه ده هو اللي يرد الميراث، بس راجل عظيم. لكن يقول كده لا بس آه النوع ما قالت لها ده بوعز ده هو الولي بتاعنا، يعني هي برضه كانت عارفه ان ممكن من حيث تطبيق الناموس انه المفروض يرتبط ب ما لجأتلوش نعم في الاول. النعم لكن زي ما تقول في الحاله الخيبه اللي هي فيها والحزن، في حاله يأس، ناسيه انه في اله الرجاء موجود. مم. حتى لو غلطت يا نعم، في اله بيخلص، في اله بيغفر. يعني اذا رعوس لما راح تلتقط، نعمه ربنا رتبت انها تلتقط في حقل هذا الشخص الرائع اللي اسمه بوعز، تمام. والتقطت والتقطت واكلت وشبعت وفضل عنها. حلو. اقصى اقصى ما كانت تتمناه رعوس ايه؟ اه انها تملى حجرها بالشعير اللي بيقع من ورا الحصادين، تلملمهم كده من التراب، وانها ما تتضربش. ما يقولها امشي يا بت انت يا امامي امشي. يا اقصى حاجه انها تروح ما تتضربش وما يطردوهاش. لكن ما اعظم النعمه لي من قلبك الكبير. كان في نعمه غنيه. لو كنت تعلمين، زي ما الرب قال لمرة، لو تعرفين أو تعلمين عطية الله، اه ومن هو الذي يقول لك أعطيني الأشر. لو تعرفي مين الشخص اللي بيتكلم. لو تعرفي يا رعوس إيه العز اللي مترتب لك. ما أعظم جودك الذي ذخرته لخائفيك يا رب، وفعلته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. الرب عارف ذخرته يعني إيه؟ محوشه، بس إيه؟ وفعلته طب للي شوقتني يجي. اعرف ايه اللي حصل معها او المشاهد يعني. انت بتقول حاجه، يعني ايه اللي حصل معها؟ اكلت وشبعت وفضل عنها، آه. وبعدين بقى؟ وبعدين الراجل العظيم ده قوي قوي عنده حصادين، والوكيل بتاع الحصادين قام عينه جت على البنت دي بالذات، وجدت نعمة في عينيه. اه هي طبعا انا بتقال انها خافت، قالت ده هيطردني. مين البت دي؟ بتسأل المسؤول. قال له دي حتة واحدة كده غلبانة أرملة جت من بلاد مؤاب. جت امتى؟ جت الأيام اللي فاتت دي مع واحدة اسمها نعمي. امم راح على طول بقى شوف النعمة بقى اشتغلت. راح مكلمها كلام عظيم قوي، وبتقول له ايه؟ تقول له كيف وجدت نعمة في عينيك وحتى تنظر إلي وأنا غريب. هنا شوف الاتضاع بتاعها، تعرفي نعمة بقى مستنياها. قال لها ايه؟ أنا أخبرت بكل ما فعلت بحماتك، تركت أباك وأمك وأرض مولدك وشعب، وسرت إلى شعب لم تعرفيه، لأنك جئت لتحتمي تحت جناحي اله اسرائيل. الإله بتاعنا. دي وبعدين؟ أهم حاجة حلوة أنت عملتيها. طب قول لي بقى النهايه السعيده بقى، عشان وقت البرنامج خلاص. فاضل تديني ايه؟ اوعى تقول نص دقيقة زي ما بتقول كل هدي لك مرة. دقيقه، او عشان ما سيبناش معلقين يعني. طيب ماشي. بوعز ده راجل محترم ومؤمن تقي. الدقيقة حاضر. اه انها راح قالوا لها قال للحصادين سيبها تاخد زي ما عايزة. طيب. بعد شوية راحت حماتها قالت لها لا، ده الولي بتاعنا اللي مسؤول قدام القانون الإلهي الناموس انه لازم يرتبط بيك عشان نقيم نسل للموتى. مم. لا، بيرضى يرتبط بيا انا؟ عملوا خطة كده، وفعلا بوعز قال لها ايوه يا بنتي انا هرتبط بيك. اتجوزها. بعد كده جه منهم نسل، جه منه داود الملك، وجه منه ملك الملوك ورب الارباب يسوع المسيح. يعني رعوز بقت جده المسيح. برافو عليك. طب دي مش نعمه غنيه؟ شوف. يعني تقدر ترنم رعوز تقول نعمه غنيه اتجهت ليا، فكت نفسي من العبوديه. تمام. اه وهقول لك حاجة كنت هقولها لسه ترنيمة. اه من انا لاصير من شعبك، من دعي عليهم اسمك عجبا. آه. ده بكلم نفسي، مش بتكلم عن نفسي وانت واحنا كلنا، مش بس رعوز. عجبا هل دعوتني انا لاكون ملكا لك، هل لغريب
لضال أثيم أن ينتمي للملك؟ عرفتني كم أنك رحيم إذ غرستني في كرمتك. مبارك اسم الرب، مبارك اسم الرب، كل ما في باطن يقول مبارك اسم الرب. حلو. في نهاية البرنامج بس بقول لك، يعني سمعت رأيي إنه ليه بوعز عمل راعوز بالنعمة؟ لأن بوعز أمه رحاب الزانية اللي لم تهلك مع العصاة، تمام. فيقولوا له ترتبط براعوس، قال ما أنا أمي رحاب، أمه حسب الجسد أي. رحاب. رائع. فهذا إيه والحاجة رأيك في الحتة دي؟ الحاجة رائعة، والحاجة الأروع اللي أحسن من بوعز يسوع المسيح يدخلها في سلسلة النسب في متى 1، إنجيل متى أصح 1، وتتكتب تتكتب وتكتب آه. وبوعز بوعز ولد عبيد. عبيد من راعوث. شكرا ليك يا دكتور عادل، لكن شكرا للرب إله كل نعمة. وهو عايز يدخل ناس كتير معاه في الخط بتاع النعمة في العيلة السماوية. امين. عزيزي المشاهد، قصة راعوس تشجعك حتى لو كنت بعيد كل البعد، حتى لو كنت بتعبد الأصنام، حتى لو ما كنتش مسيحي، ربنا عنده نعمة غنية جدا جدا جدا. جاب راعوس المؤبية خلاها حسب الجسد في سلسلة نسبه. تعرف في إنجيل متى أصح 1 إنها في سلسلة نسب الرب يسوع المسيح. عايز أقول لك مهما كانت خطيتك، مهما كان ماضيك، مهما كانت شرورك، دم المسيح يغسلك ويطهرك من كل خطية، وعند الرب يسوع نعمة تخلصك. بس ده إنذار أخير ليك، إذا رفضت النعمة هتتقابل مع ربنا كالمنتقم كالديان. هل تحب تستفيد من نعمته ولا تواجه قضاءه وتواجه نقمته وتواجه البحيرة المتقدة بالنار والكبريت؟ تعال قبل فوات الأوان، استفيد من نعمة المسيح. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.